جاي تاثر علينا، جاي يدخلونه بالخصوص يشتغل جوا وبالتاكسي حال الضيم حاله برا، يعني لا يخلونه يوقف، لا مخصص له مكان، المرور ما يخليه يوقف. ذاك اليوم يعني شلت لي واحد من الشارع، يعني ابسط شيء بالشارع امشي شلت لي واحد قبل قصة وصل بال50. يعني متاذين كلش اهل التاكسيات احنا، لا يدخلون الولاية، لا يخلون توقف، لا مخصصين لك مكان. يعني اقل شيء بالاسبوع انا 4 مرات 3 اتغرم. ابو الصبر ممنوع يدخل والدولة تريد منه ضريبة ومحاربي حرب، يعني وين ما يشوفوا حتى ابو المحلات مبلغين ممنوع ابو الصبرة يوقف، بس على ابو الصفرة. هسه ابو البيضة بامكانه يدخل اي خصوصي، يدخل شارع المدينة يجيب عبري ويجي، لا عليه ضريبة ولا حد يحاسبه ولا واحد يقول له. بس ابو التاكسي ممنوع، حدك هنا وهنا ممنوع توقف. وقبل احنا نريد الناس على باب الله وعندنا عيال وهي مهنتنا هذه، نريد ندخل غير نجيب عبري ندخل مثل ما يدخلون اهل البيض اهل التاكسيات الخصوصي، يدخلون اللي هناك ويجيبون عبري. احنا بندخل اصحاب عوائل ندخل حالنا حالهم. يعني شنو السبب مانعينا من عنده ليش مثلا؟ هسه ذاك بالخصوص ما ياخذون من عنده ضريبة وانا ياخذون من عندي ضريبة، ليش انا يمنعوني وهو ما يمنعوه؟ شنو السبب؟ اللي منتسب يشتغل وياك، اللي الموظف يشتغل من راتبه 2 مليون وجوه هم يشتغل وياك، زين لاحقين على 3000 دينار كفيلك الله. وتعرف بعد المواطن هم قام يتبطر علينا، زين السايبه ما يصعد بها واحنا تشوفنا بعين الله وكيله. هسه احنا بيش ما كان نروح بهلي ب2000 قمنا نمشي الله وكيل. والله نطالب الحكومة يسوي لنا حل هاي مال ذول الخصوصي، يعني زين يفرضوا عليهم غرامات مثل ما يركض وراي ابو الهيئة يريد جبايه، زين هذاك اروح لابو الهيئة يقول لي شو اسمه انت محسوب عليه الاصفر، بس ذاك ما محسوب عليه. قلت له انتم مو جهة قانونية، زين انتم مو جهة قانونية تحاسبون بكم، خلوا فارس خلوا شو اسمه بالخصوصي، زين ليش انتم ورانا تركضون بالاجرة وكل شيء ما تشوف عليه. هاي بحث وصل خاط كل سنة اعاني وغير الغرامات اللي جاي تطلع عليها وانا ما ادري بيها، يعني انا نايم بالبيت تطلع غرامات علي. والسيارات هسه طبيت لي المعرض والله رحت ابيعها ما جابت لي سعر هسه والله هسه ها. لا شغل لا عملتش، مجرد بس اطلع مصرف سجاره من عندها والله جاي البيت. هاي شن طالب يا ريت والله نطب للولاية، والله خير من الله يا ريت طب للولاية نشتغل يا ريت من الله، والله اتمناها من الله. انا اسوي باج واسوي شنو اللي يردون اسوي، بس خلينا نطببها للولاية. هاي العالم استفاده للخصوص، تشتري لك سيارة مدفتر دفترين طب جو تشتغل بها خير من هذا.